الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كندير لكم هذا الفيديو هذا والساعة تشير إلى 2:35 ليلا. كنختار هذا التوقيت هذا لأنه تيكون شوية ديال الضجيج، يا إما في الداخل يا إما في الخارج، ولذلك يظهر علي شيء من العياء أو شيء من هذا القبيل، ولهذا ما تديوش على هذه المسألة هذه. الموضوع ديال اليوم هو المفاتيح الذهبية الأربعة في الكاراتيه. هذه المفاتيح الأربعة هي مواضع في الجسم، أماكن في الجسم، وهي الكتفين والوركين. كنسميها المفاتيح الذهبية الأربعة في الكاراتيه، وهو موضوع كان تطرق ليه الأستاذ الأمريكي جيس أونكامب، وفي الأخير أنا استطعت باش نتوصل بموافقة ديالو باش نستعمل كاع الكتابات ديالو أو الفيديوهات ديالو. راسلتو 3 ديال المرات وفي الأخير جاوبني بنعم، ولهذا عاد اليوم رانا كنتكلم لكم على هذا الموضوع اللي ترجمته من الموقع ديالو إلى العربية. إذا غنتكلموا على المفاتيح الذهبية الأربعة في الكاراتيه، ثم غادي نعطي وجهة نظري خاصة، يعني أفكاري الشخصية في الأخير المتواضعة من طبيعة الحال. المفاتيح الأربعة في الكاراتيه هذا سر من أسرار الكاراتيه الكبرى، لا بد أن يعرفه كل أستاذ وكل ممارس للكاراتيه. إنه يتطلب في الأول شيئا من التفكير، ويتطلب في الأخير كثيرا من الممارسة. غادي نستعمل واحد العدد ديال الصور. ندوزو للصورة الأولى. هاد الصورة الأولى هادي توضح مكامن المفاتيح الأربعة. كنشوفو 1 2 3 4، هادوك هما المكامن ديال المفاتيح الأربعة: الكتف الأيمن، الكتف الأيسر، الورك الأيمن والورك الأيسر. إنها النقاط الأربعة التي يجب علينا أن نصطفها خلال أي تنفيذ لأي تقنية، عموديا أو أفقيا. هاد المفاتيح الأربعة كنستعملوها واحد العدد ديال الميادين. الاستعمال الأول للمفاتيح الذهبية الأربعة كيكون غالبا تيكون في الكيون. ندوزو الصورة رقم 2 باش نبقاو دائما في الكيون. الصورة رقم 2 هنا أوشيوكي. هذا أوشيوكي غير صحيح. أين الخلل في الصورة رقم 2؟ في هذه الصورة هذه إن الوركين متجهين إلى الأمام، بينما الكتفين متجهان إلى الوراء كما كتلاحظوا في الصورة. معنى ذلك أن لا علاقة بين النصف العلوي للجسم والنصف السفلي. المفاتيح الأربعة ليست مصطفاة مع بعضها، بغض النظر عن وضعية الرجلين التي لا تهمنا هنا في هذا الحديث. ندوزو للصورة رقم 3. أوشيوكي أيضا غير صحيح. أين الخلل في هذه الصورة؟ الصورة رقم 3 هي عكس الصورة السابقة. هنا نرى أن الوركين متجهين إلى الوراء والكتفين متجهين إلى الأمام. إذن المفاتيح الأربعة ليست مصطفاة، وبذلك يكون هذا كاراتيه ضعيف، أو نقولوا غير وضعية ضعيفة بلا ما نقولوا كاراتيه ضعيف.
الصورة رقم 4. شوف الصورة رقم 4. الوركين والكتفين مصطفين بطريقة صحيحة. يعني السيد هو داير مجنب، داير ديك هامني، قلتي مزيان. لكن رغم وجود الوركين تماما تحت الكتفين، هناك احتمال بضياع موقعهما عند التحرك، وبالتالي الانزلاق يمينا أو شمالا من تحت الكتفين. هادشي اللي تيقول الأستاذ جيس أونكامب. أنا ما باليش هاد فوقاش غادي يكون ضياع الموقع ديالهم عند التحرك. ربما، ممكن، هو اللي عارف شغلو، هو اللي الأستاذ. ندوزو الصورة رقم 5. شوتويكي. شوتويكي مع نيكواشي داشي. أين الخلل في هذه الصورة؟ يبدو لأول وهلة أن الوركين مصطفين مع الكتفين. كل ورك تحت الكتف المناسب له، هذا صحيح، لكن ليس مصطفين مع بعضهما. الورك الأيسر هو أعلى من الورك الأيمن. ها فين كاينة المشكلة. راه كاين هداك السطر أحمر تيبين بلي هاد الورك اللي من هنا هابط واللي اللور طالع. والكتف الأيمن هو أعلى من الكتف الأيسر. راه هاديك لافلاش كتبينها. الكتاف اللي من هنا أعلى من الكتاف اللي من لهيه. إذن هذا كاراتي ضعيف حسب الأستاذ. أنا تنقول هذه وضعية ضعيفة، مما يعرض العمود الفقري للخطر، زيادة على الفشل الذريع للتقنية. شوفوا الصورة رقم 6. إنها تماما عكس الصورة رقم 5، وتحمل نفس الأخطاء بالمعكوس. يعني كنشوفوا هنا الوركين اللي من جهتنا من هنا طالع، واللي اللور هابط. الكتاف اللي جهتنا هنا هابط، واللي اللور طالع. إذا ما كاينش توازن أفقي ما بين الوركين والكتفين. نستنتج أنه لا يجب فقط اصطفاف الوركين مع الكتفين في كل تقنية، بل كذلك الاصطفاف في نفس اللحظة للوركين مع بعضهما وللكتفين مع بعضهما في كل تقنية، سواء أفقيا أو عموديا. بدون هذا الاصطفاف ليس هناك كاراتيه صحيح، يقول الأستاذ. هذا هو سر المفاتيح الأربعة في الكاراتيه، والذي يصاحبه الجانب الذهني المتحكم في التقنية، والذي بدونه أيضا ليست هناك تقنية فعالة. كيف على الأستاذ أن يراقب ذلك في الصالة؟ يطلب من التلاميذ القيام بكاتا يحبها الجميع، أو بكيهون يحبونه جميعا. يقول لهم ديروا هاد الكاتا ولا ديروا هاد الكيهون. عليه أن لا يعطي الكوري الحساب إتش نيسان، بل يتركهم ينفذون على إيقاعهم الشخصي وحدهم. الأستاذ يمر حول التلاميذ وفجأة يضرب في يديه ويقول ستوب، ولا حركة. الكل يتجمد في مكانه. إذا كل واحد يبقى متجمدا في الحركة الواحدة في تلك اللحظة، أكانت تقنية أم وضعية. ينظر الأستاذ إلى كل تلميذ فسيجد العجب العجاب في اختلال المفاتيح الأربعة. قد يلقى كاين اختلال. هذه هي الطريقة باش الأستاذ يصح لهم هاد الوضعية ديال المفاتيح الأربعة. هاد المسألة ديال المفاتيح الأربعة كنا ذكرنا عليها
في دليلك في الشوتوكان، واحد الأخ من الإخوان كان حط واحد الصورة ديال بطلين في الكاتا، وطلب من الإخوان يناقشوا واش الوضعيات عند السيدة أحسن من عند السيد، أو السيد داير الوضعيات أحسن من عند السيدة. هاد الصورة ها هي تشوفوها دابا. هنا كاين البطل، السيد اللي عنده ساتور حمراء، والبطلة عندها الساتور الزرقاء. هاد الصورة هادي شنو ظهر لكم نتوما؟ شوفوا لاحظوا الوضعيات ديال الكتفين وديال الوركين. كيبان لكم لاكس دي زيكس ولاكس دي زيكريك، هما الماتيماتيك راه عارفين هادشي هذا. قاسم الجسم طولا وعرضا. وشوفوا الكتف عند الفتاة وشوفوا الكتف عند السيد. السيد مطلع يدو بزاف وهي مهبطة بزاف. إذا أيهما صحيح؟ شوفوا الوضعية ديال الرجلين كذلك. الكعب عند السيدة مبقاتش مع الكعب اللوراني، هو عنده مقاد مع اللوراني. المهم إلا بغيتو تشاركو في الموضوع شاركو فيه في دليلك في الشوتوكان. أنا غادي نحط الرابط ديال هاد المناقشة ديال هاد الصور هادو وشاركو فيهم. دليلك في الشوتوكان هو مجموعة في الفيسبوك، وهذه دليلك النظري في الشوتوكان كتشبه ليها شيئا ما، وهي في اليوتيوب، هي كتكملة ديال دليلك في الشوتوكان. دابا هذا هو التطبيق الأول ديال هاد المفاتيح الأربعة، كان هو في الكيهون. التطبيق الثاني يقدر يكون في المنازلة جسم مع جسم. لو طلبت من تلميذين أن يتدافعا لإسقاط بعضهما سيطول الوقت، لأن الأمر مجرد عملية عضلية. لكن لو طلبت من أحدهم أن يشطب الآخر يدير له برياج فسيكون الأمر سهلا. لماذا؟ لأن واحدا منهم مع احتفاظه بتوازن مفاتيحه سيكسر اصطفاف المفاتيح الأربعة للآخر، لأن واحد فيهم محافظ على المفاتيح ديالو الأربعة ووزنهم مزيان، وكيحاول يبعثر داك التوازن عند الخصم، كيجرو أو شي حاجة. يتم تكسير اصطفاف مفاتيح الخصم إما بالجر أو بالدفع مع التشطيب وغير ذلك كثير، كما هو الأمر في الجيدو أو الأيكيدو أو الكاراتيه إلى آخره. نسيت ما وريتكمش واحد الصورة ما فيها باش نرجع ليها دابا، وهي باش نبقاو في داك الشي ديال الاصطفاف. هي هذه الاصطفاف كاينة، هي راه قضية مهمة، ولا نكسرو الموضوع ونرجعو ليها. هاد الاصطفاف ديال الركبة هنا في هاد الصور هادو كتلاحظو هاد التصويرة اللي فيها إكس بالأحمر، ديك الركبة راه منقاداش مزيان مع الورك، مع لاهونش ومع القدم، مع القدم. أما اللي فيها في فهي مقادة مزيان. هادي في زانكوتسو تقريبا. هاد نيكواشي داشي كذلك. لاحظوا هاد الركبة اللي فوقها هاد الكروة حمراء خارجة لهاد الجهة، واللي فيها في راها مقادة. هاد الوضعيات بحال هاد الطريقة هادي هما اللي تيخرجوا على الركبة. كيتسمى معرفتش نسيت بالفرنسية، نسيت سميتها، واش غليسمون ديال لاروتيل ولا افيسمون د لاروتيل. المهم لاروتيل الركبة دائما زايغة لهاد الجهة أو زايغة لهاد الجهة، ومع المدة كتاكلها. مع السنين 4 سنين 5 سنين الإنسان كيلقى الركبة ديالو مشات. علاش؟ حيت ما كيديرلهاش الاصطفاف، كيخليها تزلق لهاد الجهة ولهاد الجهة، حيت الركبة كتمشي إما لقدام إما للور. الركبة ما عمرها كتمشي يمينا ويسارا. هنا ملي كتديها يمينا ويسارا في الصورة راه كتهلك الركبة. واخا نرجعو للموضوع ديالنا. قلنا المفاتيح الذهبية في المنازلة جسم مع جسم، ندفع لي ندفعك، وكتخسر له المفاتيح ديالو كطيحو إما بالتشطيب أو شي حاجة بحال هاد القبيل. وكاينة
على الأرض، يعني أنت كتكون على الأرض والخصم ديالك واقف. هذه وحدة من التطبيقات ديال هاد المفاتيح. دابا أنت في الأرض وهو واقف، كيفاش غادي تسلك راسك؟ راه نشوفو بعض الصور هنايا. هنا لاحظوا في هاد الصورة هادي ملي هاد السيدة هادي، هاد البنت شكرا بنت، كخص تجمع رجليها وتجمع يديها وكتكون مستعدة باش تضرب برجليها، كتجمع الجسم ديالها باش ما كتعطيهش الفرصة باش يعرف شحال الطول ديالها وشحال هادي وشحال كيفاش غادي يدخل يهجم، كتكمش باش كومسا ما كتعطيهش فرصة باش يدرس الوضعية ديالها كيفاش دايرة. في الصورة الثانية فيما دار هو كدور هي، يعني كيدور هو على اليسار كدور حتى هي على اليسار، كيدور هو على اليمين كدور حتى هي على اليمين، طاكية بيديها وبرجليها وكتكحز على يعني الوركين ديالها من الأرض، كدور فيما دار هو كيحاول زعما باش يهجم، هي كدور معاه فيما دار. التصويرة الثالثة هنا كتحاول باش تضرب برجليها، تضرب الخصم برجلو، كتوجد باش يعني كيكون الدفاع بالرجلين. في الصورة الرابعة هنا ضروري ما يقوم الإنسان باش بإسقاط هذاك المهاجم، يعني كدير له واحد البريز برجليك بجوج، طاكي بهاد الرجل وطيحو بالرجل الأخرى وتنوض. المهم هادو صور غير باش كنبينو الأمور كيفاش كتكون إلا كنتي نتا طايح في الأرض وهو واقف، ولكن حنا غادي نعزوها بواحد الفيديو جميل جدا، أنا غادي نحطو ليكم في صندوق الوصف اللي فيه كيفاش دير نيت. ما عنديش الحق باش نوريه لكم، ولكن غنحطو لكم في صندوق الوصف. على ذكر هاد الطريقة اللي كندير كنحط فيديوهات ديال الآخرين، راه تيقولك لا ملي كتكون نتا تدير يوتيوب ما خصكش تحط الفيديوهات ديال الآخرين لأن غيمشيو الناس يتفرجوا فيهم وغيخليوك نتا وغيسمعوا فيك. أسيدي ماشي شغلي، اللي بغا يسمع الله النيت، أنا باغي الناس تستافد، ماشي عا غنجلب الناس، لا، أنا كنجلب الانتباه للموضوع، أنا كنبغي أنا نستافد واللي كيتصنت ليا حتى هو يستافد. وبغيتو نعم أسيدي يمشي الفيديوهات، نحط ليه الفيديوهات ويمشي مع راسو ويتجول فيهم ويدخل كاع في القنوات ديال عباد الله. المهم كان خصني نوريه فين كاينة المعرفة ويمشي ليها يقلب عليها، هذا هو المقصود. ندوزو للصورة رقم 7. هنايا هاد الصورة هادي كتبين لينا المفاتيح الأربعة إلا كنتي في الأرض. هاهما جوج في الواقع، هاهما جوج كاينين. دابا هادو هما اللي خصك تحافظ عليهم، إلا جا شي واحد طاح فوق منك خصك نتا تفك راسك من هاد المفاتيح، إما واحد من الكتفين إما واحد من الوركين. هادشي اللي غادي نقولو دابا. مع الأسف هاد الجانب من التدريب غير متداول كثيرا بصالات الكاراتيه، صالات الكاراتيه. هذا أمر لا يجب إغفاله. وعلى كل حال يصلح الأمر حتى على محاصرة شخص على حائط. شي واحد بغيتي تكونسي مع الحيط كخصك تكونسيلو المفاتيح ديالو الأربعة، إلا جرغا مفتاح واحد راه كيهرب لك. المفاتيح الأربعة هي التي يجب أن تتحكموا فيها على خصمكم للسيطرة عليه فوق الأرض، وكذلك الحفاظ على مفاتيحكم فوق الأرض حسب من هو منكم تحت ومن هو منكم فوق. في بعض الأحيان يصعب السيطرة على وركي الخصم، كيكون صعيب شي مرات باش تسيطر على الوركي ديالو، ويسهل السيطرة على كتفيه، والعكس بالعكس حسب الوضعية.
إن كنتم فوق الخصم حاولوا السيطرة على مفاتيحه الأربعة، وإن لم تستطيعوا فحاولوا السيطرة على 2 منهم بطريقة انحرافية أو دياغونال، يعني كتف اليمين ورك اليسار مثلا، وهي أنجع مع أقل جهد. أما السيطرة على مفتاحين من نفس الجهة فهذا يتطلب اختصاصا كبيرا. نفس الأمر ينطبق على حالتكم في وضعية أسفل الخصم. إذا كنتم لا تتقنون تقنية للتخلص من قبضته أو جعلها لصالحكم، فحاولوا على الأقل تسريح ما تستطيعون من مفاتيحكم الأربعة لتعزيز حظوظكم. على الأستاذ أن يدرب طلبته على المنازلة في الأرض وتلقين دروس في السيطرة على مفاتيح الخصم، وعلى الانفلات من قبضته بالمحافظة على مفاتيحه الشخصية. واخا دابا هذا كلام، ولكن خصنا حنا التطبيق. راه حطيت لكم واحد العدد ديال لي فيديو ديال الجودو وديال الجوجيتسو وجوجيتسو برازيليان، راهم في صندوق الوصف. اخترتهم لكم باش تشوفوا تاخذوا واحد الفكرة، ولكن ماشي الانسان يعتمد غير على التصاور والسلام عليكم، لا، هادشي كخصو يدرس، كخص في القاعة الأستاذ يعطي دروس فهادشي. كيفاش تفك راسك إلا كنتي نتا طايح والإنسان واقف، كيفاش تفك راسك إلا كان هو فوق منك؟ لا ما تعرف، لأن الكاراتيه عندنا داكشي ديال الضربات عن بعد وكذا، وشي نهار إلا طحتي شنو غدير؟ راه هذا هو المشكل اللي كاين. حنا دابا الكاراتيه عندنا غير الكاراتيه وسلام، ولكن راه كاينه لو غوشين بيدو. لو غوشين بيدو راه فيه سيلف ديفونس، والسيلف ديفونس فيها كاع داكشي ديال الجيدو ديال الجوجيتسو وكلشي راه داخل في الكاراتيه، ولكن هما غير تقنيات منسية، تقنيات ما بقى يدير فيهم حد، ولكن راه موجود ديال الحمد لله كاينه في الكاراتيه، غير الانسان خصو يقلب شي شويه. وهذا الاستاذ جيس انكومب راه تيقلب وتيبحث وراه عطانا هذا الموضوع هذا، الله يجازيه، وحنا حاولنا نترجموه ونوصلوه لأكبر عدد. غادي نكتفي بهذا القدر هذا، وغادي ندوز لوجهة نظري. وجهة نظري: التوازن والاصطفاف في الكاراتيه، الينيومون اي اكيليبر. هادو راه جوج حاجات مندمجين مع بعضياتهم، الينيومون اي اكيليبر، التوازن والاصطفاف. يرتكز في الكاراتيه على عدة أسس، أو يرتكز فن الكاراتيه على عدة أسس، منها التوازن واصطفاف جميع أعضاء الجسم بكيفية معينة لكل حركة أو تحرك قصد الفعالية في الأداء. قد يستغرق تعلم التوازن والاصطفاف عند كل تقنية أو تحرك سنوات عديدة، ويتطلب هذا الجانب من التعلم مواكبة من الداخل والخارج لتصحيح الأخطاء والتمرن على ذلك حتى يصبح التوازن والاصطفاف أمرا تلقائيا. هناك مواكبة من الداخل، أي من الممارس بنفسه، هو يحس براسو من الداخل، ومواكبة خارجية للأستاذ لإصلاح الإعوجاج. غير أن مراقبة وقراءة التوازن واصطفاف الخصم لها نفس القيمة التعلمية إن لم نقل أكثر. راه مزيان نتعلمو نديرو التوازن ونتعلمو نديرو الاصطفاف، شيء جميل ولا بد منه، ولكن خصنا نتعلمو نشوفو الاصطفاف ديال الخصم، القراءة ديال الاصطفاف ديال الخصم، والقراءة ديال التوازن ديالو. ملي كنكونو نديرو الكوميتي خصني نقرا
التوازن ديال الخصم، نقرا الاصطفاف ديالو باش نهرسولو، باش نطيحو، باش نشطبو، باش نسجل عليه نقطة. فوقاش غنديرها ليه اللي غيكون فاق التوازن، ولا كان مصطفوش مزيان، خصني نصيد الفرص. فبدون معرفة هفوات أو هفوات توازن واصطفاف الخصم، وخصوصا معرفة كيف يمكن إفقاد الخصم اصطفافه وتوازنه، لا يمكن أن نقول أننا تعلمنا قواعد الكاراتيه. لكن ومع ذلك لا يجب الخلط بينهما في بداية المشوار التعلمي. نتعلمو بعدا حنا نقادو راسنا في الاصطفاف، ونقادو راسنا في التوازن، وعاد نتعلمو كيفاش نقراو التوازن ديال الخصم، وكيفاش نقراو الاصطفاف ديال الخصم، وكيفاش نهرسوهم ليه باش نغلبوه. من البديهي إذن أن يكون تعلم الاصطفاف والتوازن أولا قبل تعلم كيفية إفقاد الخصم توازنه، لأن فاقد الشيء لا يعطيه. كيف لك أن تفقد الخصم توازنه وأنت لا تتقن توازنك واصطفاف أعضاء جسمك؟ ما غيمكنش. لا بد إذن من هضم المرحلة التعلمية الأولى قبل الانكباب على المرحلة الثانية، على أن لا يغفل الأستاذ هذه الأخيرة، المرحلة الثانية، وأن لا يخلطها مع الأولى، لكي لا يخرج الطالب بخفي حنين، لا هو هاضم الأولى ولا هو هاضم الثانية. أسيدي تنهضمو الأولى تنتقادو حنا بعدا. هاد الاصطفاف وهاد التوازن راه غادي ندير لكم في صندوق الوصف واحد 2 فيديوهات مزيانين ديال واحد الأستاذ. في الفيديو الأول كيوضح اصطفاف أعضاء الجسم خلال أداء التقنية، وفي الفيديو الثاني توضيح لإفقاد الخصم توازنه في الاتجاه الذي يصعب عليه استرجاع توازنه، مع الإشارة أن الأستاذ خبير كذلك في الأيكيدو. إذا راه غتلقاوهم في صندوق الوصف، وأنا كنأهب بكم باش تشوفوهم بجوج. أنا بعدا شخصيا عجبوني، استفدت منهم، وعرفت كيفاش لالينيومون، وعرفت كيفاش تهرس ليكيليبر ديال الخصم. إذا ما بقى لي إلا نقول لكم مع السلامة إلى الملتقى، ونتمنى أن هذا الشيء هذا يكون أفاد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إلى اللقاء.